أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي. فادخلي في عبادي وادخلي بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله